Keren Sayop. إلا كرنكم كرن سيوب تام كرنكم كرن سيوب دي بتلفزيون أسنات نايل سات فريكونسي 10510 وراليزيشن فيرتيكال سيمبول ريت 17500 السكرتريا جمعته سنبتنيش لتتقدم تقبي كل الدين اللي هو اريتريين هي بشبكة انترنت اللي تابعوا لقدروا حر راديو تون. السلام عليكم حيثما تنسياتنا يوم 5 فبراير سنة 2010 وحتى جمعتو كان يوم كرن سيوب قلنا بتخبار لكم من التجراي دي مع ساكر لعلو ارترين لاجين اسرى الف لقبهم كرايم قويتكم هليت وقلت مفوضية لاجين منظمة مجلس كران حبراتم وقلت مفوضية لاجين منظمة مجلس كران اللي لأكدت تحلفة عميلات مفوض كري بروغرام دي لتمرح لقوك التجراي معسكر مع عيني زيارة حقولة وداكم تأمرام حكومة توبيا معسكر مع عين الحيسات التيلات قلوا قولوك مفوضية لاجي منظمة مجلس كران شرح لكم سنحات للوك هي ديبا زياد دمار جارية التولهليت مع ساكر شمال باوا حنسات قلب صحكمي قدرة شرحام ديب مع ساكر شمال باوا حنسات لعلو 10,000 رترين لاجين حقولة تقراي الأنبتا حرب عند الشعطرو تاياكم هلوكم يدلو قالهم سلام لركب الطوب عد مداين توبيا ديبو هاربام إقليل هلو وقالهم بحكومة اريتريا قطوفام إقليل بو اندت بهلا فرهدكم هلي تأمرام حكومة توبيا ديبا حد 100,000 اريتريين لاجين نبرت العلو التقراي لهلا مع ساكر شاف قرى دي تقلي تبصاح مشاكل خلقكم علات اتلتهدق تانحتم حيثما تنسياتنا اليوم دولي على أخبار دي بالله تام هلام مثل كرن سيوب تلليكم حيثما تنسياتنا يوم كل أوت مغدون لطبطنا ما تامكم اللينا سلف الذي بحلف السامن أولا كفاولك قدمنا قلكم ميثاق العمل والمبادئ المشتركة رابطة ابن مقفدات إريتريا لقسس كالاي ونظنقوا بكفال اتجبي من مريم صالح تابعوهم
خلا موضوعنا مثل أستاذ آدم حاج موسى ناشط سياسي ورئيس تنظيم الجبهة الوطنية الإريتريا للتغيير حضرت حالة إريتريا توبيا ومنطقتنا لكسس مقابلات ثالثة ينزنقوا بكفال متابعتكم ومشاركتكم دي بنسي ابقى ولا موضوعنا اقلنا انبت كيرن سأيوب مرحبا بكم حيثما تنسيتنا من اللي لنا ميثاق العمل والمبادئ المشتركة رابطة أمن منخفضات إريتريا قال أيوة ندنقوا كفال بنقدم لكم توم مريم صالح من رابطة أمن منخفضات إجل تقدم وقلناتو متابعتكم من سي الشهداء والرعيل الأول ومعاهم حرب التحرير. احترام التاريخ البطولي لرواد ورموز نضالنا التحرري من الشهداء وأيضا الأحياء وتقديرهم والاعتراف بتضحياتهم وعدم القبول بأي مساس أو تغليل من شأن تاريخهم وأدوارهم البطولية من أجل الوطن والدفاع عن ذلك وتوفير الرعاية والاهتمام اللازمين بأسر الشهداء والمعاقين والرعيل الأول والعمل لضمان توفير ضروريات الحياة الكريمة لهم ولأسرهم. بناء علاقات طيبة بين مكونات المجتمع، المكونات الوطنية والامتدادات. العمل على تحقيق السلم والمصالحة الاجتماعية والوئام الداخلي بين مكونات المجتمع وأيضا مع كافة المكونات الإريترية على أساس تعميق وتطوير المصالح الوطنية المشتركة والاعتراف والاحترام المتبادل بالخصائص والتباين لكل منهم والقيام بتوثيق أواصر العلاقات مع امتداداتنا عبر الحدود الدولية بما يضمن ويحقق المصالح المشتركة ويعمق أواصر الترابط ويساهم في بناء وتعزيز علاقات استراتيجية لمصلحة الجميع محليا وإقليميا والعمل على بناء علاقات طيبة وسوية مع دول الجوار قوامها الوفاق والتآخي والتبادل المتكافئ للمصالح المشتركة واحترام سيادة واستغلال الدول وعدم التدخل في الشؤون الداخلية للآخرين. حق اللاجئين: ضمان وتأكيد حق العودة غير القابل للتصرف للاجئ. هذا المجتمع من المعسكرات في الدول المجاورة والشتات إلى مناطقهم الأصلية وحقهم في استرداد أراضيهم وتهيئة وتوفير الشروط الكفيلة بإعادة تأهيلهم وتعويضهم عن الخسائر المترتبة على ذلك والتأكيد والعمل على تثبيت هذا الحق في كافة المحافل المحلية والدولية والتوافق الصريح حول ذلك مع رفقاء النضال كأولوية وشرط يتم تحقيقه فور تغيير النظام. التنغيب والتعديل: بما أن هنالك ثروات مغدرة في باطن أرض المنخفضات يجب أن توضع التشريعات الكفيلة بالحفاظ على نصيب حقوق أصحاب الأرض المستخرجة منها الثروات الطبيعية في العائد المادي وفرص العمل والتنمية البشرية، وأن تلزم الجهات المستثمرة والمستفيدة بمسؤوليات اجتماعية حسب ما تقتضيه القوانين والأعراف الدولية في هذا الصدد، بما فيها استخدام وسائل الاستغلال الرشيد للموارد والحفاظ على البيئة وصحة الإنسان على المدى الطويل وتقديم الخدمات الأساسية الصحية والتعليمية والتنموية لسكان المنطقة
وفي هذا الصدد نحمل النظام مسؤولية سلب وإهدار مقدرات الوطن وثرواته الطبيعية فوق سطح الأرض وباطنها، وخاصة الاستغلال الجشع غير المرشد للمياه الجوفية والأراضي الزراعية ومناجم الذهب والمعادن الأخرى المستخرجة من الأراضي. المهام العامة للرابطة: خلق رأي عام وترسيخ وعي مجتمعي عميق وشامل حول المصالح والأهداف المشتركة والتوافق عليها كمسلمات وثوابت، وإجراء الحشد حولها لتحقيق الأهداف والمصالح المرجوة. إقامة منظمة مجتمع مدني لتعمل كمجموعة ضغط أو لوبي مجتمعي قوي ومؤثر يعمل على ضمان إنجاح وإنجاز وثوابت وإجراء الحشد حولها لتحقيق الأهداف والمصالح المرجوة. إقامة منظمة مجتمع مدني لتعمل كمجموعة ضغط لوبي مجتمعي قوي ومؤثر يعمل على ضمان إنجاح وإنجاز العمل من أجل تحقيق مصالح وأهداف وحقوق المجتمع الخاصة والدفاع عنها. تشكيل منظمات مجتمع مدني متخصصة كوسيلة عمل فعالة لتلعب دورها الطبيعي ببعديه الخاص والعام. البعد الخاص من أجل تحقيق المصالح الخاصة لمنتسبيها ودفاع عنها، والبعد العام من أجل العمل لتحقيق المصالح العامة والدفاع عن الحقوق الإنسانية والحريات الديمقراطية للمجتمع ككل. حث ودفع التنظيمات السياسية للمجتمع لتبني سياسات وممارسات واضحة تخدم وتدافع عن مصالح مجتمعها في سياق العمل النضالي الوطني العام، وذلك بالتنسيق فيما بينهما ومساعدتها في اعتماد وسائل وأشكال عمل متطورة تحت مظلات جامعة تكون أكثر فعالية ونجاح. الأهداف المجتمعية الخاصة: بناء هياكل وتشكيلات فروع للتأطير من أجل تنظيم عمل المجتمع في المناطق المختلفة بما يناسب ظروف وحاجات أعضائها، ولخلق لوبي شعبي قوي مؤثر يدفع في اتجاه تحقيق الأهداف المعتمدة. حشد كافة القدرات والكفاءات والمهارات والخبرات البشرية للمجتمع والاستفادة منها بفعالية. خلق وسائل إعلامية خاصة بالرابطة والاستعانة بإمكانيات المواقع الإلكترونية الصديقة للمساهمة في نشر وتعميق الوعي المجتمعي. الاهتمام بتوفير وتلبية احتياجات أسر الشهداء والمناضلين المعاقين والرعيل الأول ودعمهم بما يحفظ كرامتهم وتوثيق تجاربهم وتاريخهم النضالي. الاستفادة بصورة أفضل من الإمكانيات والقدرات البشرية والمادية للمجتمع وتنظيمها في منظمات مهنية وفئوية وتوجيهها وفق خطط عمل مدروسة تهدف لخدمة المصالح المشتركة، وخاصة في تقديم الخدمات الضرورية في المجالات الاجتماعية والتنموية التي تساعد في تخفيف معاناة أهلنا في معسكرات اللاجئين وضواحي المدن والقرى. العمل بكفاءة وفعالية أكبر من خلال أعداد البرامج والخطط والوثائق التي تسهم في تطوير العمل المجتمعي الخاص والنضالي العام، بالإضافة إلى تنقيح وتطوير ورقة الميثاق والمبادئ المشتركة وخطط العمل واللوائح بشكل دوري ومستمر حتى تكون مواكبة لمتطلبات التطورات والمستجدات على أرض الواقع. دعوة تنظيمات المعارضة السياسية التابعة لمجتمع المنخفضات للتنسيق فيما بينها بشكل وثيق ومستمر وتوحيد موافقها العملية والعمل المشترك لإيجاد الوسائل المناسبة والفعالة لمواجهة التحديات والدفاع عن مصالح مجتمعها، وحث الجماهير لدعم هذه التنظيمات في تأدية مهامها
والقيام بالدور المطلوب في التصدي لمحاولات التهميش والاعتداء على الحقوق وحماية أهداف ومصالح مجتمعاتها من أجل تعزيز قدراتها ودورها للمساهمة الفعالة في العمل الوطني العام في سبيل التغيير الديمقراطي المنشود. الدعوة والعمل لتمكين شباب ونساء المجتمع على تأطير أنفسهم في منظمات قوية تمثلهم للمساهمة بفعالية في النضال العام من أجل عملية التحول الديمقراطي باعتبارهم دعامة المستقبل، ومن أجل الدفاع عن مصالح مجتمعهم وحقهم في المشاركة العادلة في السلطة والثروة وخدمة وحماية مصالحهم الفئوية الخاصة. المساهمة في خلق وتطوير وسائل وأشكال جديدة ومبتكرة لإدارة العمل والتنسيق بين المكونات المختلفة لهذا المجتمع لتوحيد رؤياه ولتوجيه الإمكانيات البشرية لديها للاستفادة القصوى منها في خدمة أهداف المجتمع، إلى عملية توفير الدعم المادي للأهمية القصوى المستحقة، وذلك عبر جمع الاشتراكات والتبرعات من أعضاء وأصدقاء المجتمع والبحث عن وسائل وموارد إضافية لزيادة القدرات المادية دون أن يتعارض ذلك مع الأهداف والمبادئ المعتمدة. عقد ندوات ومؤتمرات لناشطي المجتمع وقواه المختلفة بشكل دوري لتبادل وجهات النظر والقيام بالتقييم المستمر للأداء والبرامج وللارتقاء بمستوى العمل. القيام بإعداد الدراسات التي تعني بقضايا وهموم المجتمع وتلك اللازمة لتطوير العمل اليومي، والاهتمام بالدراسات والتوثيق اللازم للتصدي لمحاولات التشويه المستمر الذي يتعرض له هذا المجتمع في دوره وتاريخه، وذلك من خلال إقامة مركز دراسات الرابطة وبالتعاون مع مراكز دراسات وبحوث أخرى. الاهتمام بمسألة التعليم، كما من حيث زيادة أعداد الدارسين، وكيفا من حيث التخصصات اللازمة، والقيام بتوفير فرص الدراسات العليا لأبناء المجتمع وخاصة من مناطق اللجوء والمهجر، والعمل للبحث عن جهات داعمة في هذا المجال. الأهداف الوطنية العامة: العمل من أجل المساهمة على ترسيخ أسس ومفاهيم وتقاليد الممارسة الديمقراطية وإرساء الأسس لبناء نظام حكم القانون في إريتريا، والحفاظ على المكتسبات والمنجزات التي تحققت عبر النضالات الطويلة في هذا الخصوص، ممثلة في إقامة المظلات الجامعية للقوة والمكونات الوطنية، والمحافظة على الاستمرار في تقاليد عقد المؤتمرات والندوات والحوارات عبر منابر وطنية جامعة. تشجيع أنشطة المنظمات الشبابية المعارضة للنظام والهادفة لتغييره، ودعمها والسعي لبناء وتوطيد علاقاتها مع قوى المعارضة الوطنية التي تعمل من أجل نفس الأهداف، وذلك لتوسيع قاعدة العمل النضالي المعارض وتفعيله. العمل مع كافة القوى والتنظيمات الوطنية على أساس الاعتراف بالتعدد والخصوصية المميزة لكل منها، والعمل بفعالية ومسؤولية أكبر من أجل خدمة المصالح المشتركة للمجتمع، وذلك من خلال التنسيق مع جميع الشركاء الوطنيين عبر الندوات وغرف الحوار والمنابر المشتركة الأخرى. العمل مع الشركاء في الوطن على أسس واضحة مبنية على الاعتراف المتبادل بالمصالح الخاصة من جهة، وضرورة النضال المشترك ضد الهيمنة والإقصاء والديكتاتورية من أجل تحقيق الحقوق والحريات والمصالح المشتركة، وضمان المشاركة العادلة في السلطة والثروة من بين الجميع من جهة أخرى.
بناء علاقات استراتيجية طيبة مع كافة حكومات وشعوب الدول الصديقة بصفة عامة ودول الجوار بصفة خاصة، وذلك على أساس الاعتراف المتبادل بالسيادة الوطنية والحدود الدولية، وبناء وتطوير هذه العلاقات بما يخدم مصالح الشعب الإريتري وشعوب المنطقة في التقدم والسلام والاستقرار في المنطقة، بالإضافة إلى إقامة علاقات وطيدة مع كافة المنظمات الإقليمية والدولية من أجل الحصول على دعمها لقضايانا العادلة ونضال شعبنا، وأيضا للعب دورنا كعضو فعال في المجتمع الدولي من أجل خدمة السلام العالمي. تعزيز وبناء علاقات استراتيجية مع امتدادات شعبنا ومجتمعاته عبر الحدود مع البلدان المجاورة بما يخدم ويعزز أواصر الترابط والمصالح المشتركة بيننا والسلام والاستقرار للجميع. حيثما تنسيتنا ميثاق العمل والمبادئ المشتركة رابطة أمن منخفضات إريتريا لكسس موضوع كالاي وندقوبة كفالتو لسما تنحكم ودي بالله كامم هلام. صار نخل صيام دم يا فريرة
كيرن سأيوب. أستاذ آدم، طبعا كم مرئنا دي بالله فترة لعلنا إلى حرب هيك دبا حلقات لحلفت دي بسبحتنا كانت هاي عنك كشخص ولا طريقة لعبة ضبطه، وبرضو كمان بليهما قيادات قتلنا ندبيلو ومن قيادات لعبين شعب تجراي العلو بديره وكان دي بحكومة السوبيا وزير خارجية ووزير دفاع ولا فيعني تقييمك إلى حالة اللي كفوت يعني أنت حالة إعلامي هلاني معركة اندي تسورها اندي تشرح قد أي حاجة وإعلام حتى تعتيم إعلامي 100% حبتي هلاني أما تقلبا فلان وفلان وفلان من قيادات قتلناهم دول تبل اللي معناه ميتة. شوف أصلا أبي أحمد لما عمل الحرب في تجراي عمل لها تغطية وقال بما أنه التجراي يعني أصبحوا دولة داخل دولة ونحن قال هذه حرب لإنفاذ القانون. فهمت الكلام؟ وبالتالي المعركة دي أصلا هي مش عملية إنفاذ قانون، وإنما أبي أحمد باعتبار أنه قواعد ألبوني لأنه أصله هو جاب اسم الأرومو، والأرومو برضو خدع يوم كويس وسرق الثورة بتاعت ثورة التغيير دي بتاعت يعني مشت باعتبار أنه سجن جوهر محمد وبكالة قربة وقدين مرارة والجماعات كلهم الناشطين السياسيين ورؤساء الأحزاب من الأرومو وغير الأرومو موجودين في السجن. من أطلق إيديهم لطلق فقط لأمحراتهم،
وبالتالي دولة كل أمحرة سلمايا سواء كان في جهاز الأمن والخارجية ونائب رئيس مجلس الوزراء. هؤلاء صقور الأمحرة مثل تجراي عندهم أداء عرقي كويس، باعتبار أن التجراي أسقطوا نظام منغستو، ونظام منغستو هو نظام لقومية الأمحرة. فالحرب دي تجراي ليت حربنا إنفاذنا قانون يكون حرب انتقامية من شعب تجراي، لأنه انتقامية من يتجبي واحد مودو. أولا عشان انتقامية قلت أمر يا عادل، واحد قطعوا جميع الاتصالات كويس، اتصالات العادة، اتصالات أرضية واتصالات اللاسلكية، وقطعوا الإنترنت كويس، قطعوا المواصلات، يعني ما فيش حاجة تدخل في الإقليم وما فيش حاجة بتطلع منه. ولذلك الإقليم بتاع التجراي محاصر وفيه تعتيم إعلامي ضخم جدا. فهمت الكلام؟ هذا التعتيم الإعلامي تحته عملوا إبادات جماعية. هذه الإبادات تمت بحق مواطنين أبرياء. الجبهة الشعبية تحت تجراي باعتبار هي تنظيم كانت عاملة تحسب لهذا الموضوع، وإحنا هذا التحسب لا نعرف درجته، يعني درجة ممكن درجة علينا أمرني، وبالتالي هم تنظيمهم ومسألة الحرب والسلم بالنسبة لهم شيء طبيعي. وبالتالي الناس دي طلعوا في الجبال، يعني تركوا المدن وجبال فورو قلمي التمدن ترفوا من قبلي كده مسؤوليات تبعتهم حتى مسؤوليات كفول الأبائل ما طال المدن دي تطلق تدافع كانت مسؤوليات اللي شعب التمدن حلا بالآلاف مثلا من أبياته فقرة من قبي مثلا ضبط من قبي مسألة علاجه مسألة غذاء وسكنه برضه هم مسؤوليات عبايته قد كاليتا لأن عبء تانه عبء إداري قل لك بقولهم، وبالتالي هم برا فقروا يعني. فبالتالي عملية أسر وعملية قتل دي بساحتنا معارك شيء طبيعي يعني، فهمتني؟ شيء طبيعي. لكن الما طبيعي لنظام لنا أبي أحمد الحقائق لقلوا الدهلا يقول شعب سيبيلك بقى ولا للرأي العالمي كمثل الأمور كمثل قيس اللي شرحها لنا، لأنه لو تلاحظ بداية الأيام كانوا بيعملوا كذبة وبينشروا الكذبة. مثلا يقول لك دخلنا مقالي بعد شويتين 40 كيلومتر تعرفنا هنا بعد شويتين احنا كنا ودينا، لكن لجريمة العباية لقبت إلا مدن ناي مقالي، مدينة أكسوم، مدينة شري، مدينة عدوى، مدينة عدقرات، دي ضربوها مدافع عشوائيا ضبطت أساس أنه لشعب قل فقر ولا شعب فقر من قبي يقل لا تنظيمنا ناي تجراي أبي إدارة قل لك بقى ديبوم مسؤوليات قل بزح ديبوم يعني، فهمتني؟ يعني أنت اتقبت أنس وجنيس أنت قبل قل تقاتل يقدرني، فهمتني؟ لأنه على الأقل يعني لربشة الأجنيت ولا أنس ولا شعبي أكمل يعني حكاية بتاع 6 مليون نسمة موجودة ومدن بتاع تجراي مدن فيها كثافات يعني. فلذلك لو تلاحظ مثلا سيوم مسفن وأبايت هاي والثالث اللي كان معاهم ديل قتلوا في جبل ومضروبين من قرب على فكرة كويس، يعني لو تلاحظ مضروبين من مسافة قريبة لأنه ما دارين يعتقلوهم دارين يتخلصوا منهم. يعني اللي قتل لأبايت هاي ولا كذا ده عنده تعليمات يعني أقتلهم فقط كويس، وتم قتلهم من مسافات قريبة لأن الصورة بتحكي كده يعني، فهمت الكلام؟ فبالتالي مسألة القتل وكده شيء في نفس الوقت منادلين ومقاتلين التجراي الآن حس مثلا اليوم في أخبار موجودة بأن قوات من جيش السياسة أفورقي جابوه في اتجاهات أكسوم وشري والمناطق اللي هو المنطقة بتاعت تكزي، وبرضه سحبين جيش من جوندر كويس ومشى هناك يعني في معلومات زي دي يعني. إذن المعارك في تجراي قاعد تستمر وبشكل مستمر
وأنه التجراء ينسحبوا من المدن عشان يختاروا المكان والزمان المناسبين، الزمن المناسب. الزمن المناسب. وبالتالي الأبايب لما طلبنا هلا في أي خسارة وثوم الحزوة ديبو وقلنا عرقوله قدره يعني. أيوة تجربتنا صورتها. واللي شأنهم تنادله لأن أنت أبايع قد عكمت كم قلت يعني ما ممكن ما حتقابله بالورود، وبالتالي أنت حتقاتل وتدافع عن سيادتك وعن كرامتك الإنسانية، واللي شيء طبيعي يعني. جميل أستاذ. حلفنا الموضوع اللي فقرق إني بالمنازع شوية دي بعامة أنت كرجل سياسي ومسؤول تنظيم، أنت دائما قل نظامنا شعبيتنا هدف عصابة الفرق أو كان عصابة الهدف أو غلب بندق عصابة بتوصفهم. فاللي وصف اللي أنت كرئيسنا تنظيم شوية يعني مسألتنا لا تغيير إقلاع، يعني دائما دي بتغيير دي أي دولة نظام دكتاتوري لغير يا شعبته أو كان جيش يتحرك. فإلا وصفنا عصابة طبعا قال السياسة فرق بقى خصصي هليتني قال لهم قيادات عسكرية نحن تغيير اللي نودم منهم لنتوقع منهم تغيير أقول لهم ما تخصصي ليت العصابة إلا. فإلا فجوة فنجيكم يتوديني أنا ترايمات فنجيل مسؤولين تنظيمات أو كان يعني كتنظيم يعني أنت إنسان عصابة أنت توصفه فجر كمان قال غير ما فكرام من قبل فما له عصابة بدني على فأزيهم أنا من قبل كفوق اللي دينه. فزيادة قلنا شوية وصف من إلى الحي شوية يعني جلالة تغيير هلا ولا تؤمر تخصصه من عصابة من تبقى كاتب ولا ليك عصابة فرق أو كان عصابة أسمرة على حكومة اللي يكون نذكر بلا شوية كده اللي هو هبكنا سنة معنا. تمام ده سؤال ممتاز. وقبل كده كمان أنا سألوني منه وجاوبت لهم، وهذا ممكن أنا شوية ممكن بشكل موسع اللي جاوب قدر يعني. أولا الوصف اللي أنا بديه عصابة أفورقي، فهمت الكلام؟ لماذا؟ عصابة دنبل عصابة هي مجموعة صغيرة يعني من 1 إلى 9 بالمفهوم بالتعريف بتاعي يعني. عصبة بمعنى مجموعة من 1 إلى 9 أشخاص. المجموعة المتحكمة في القرار السياسي دي بإريتريا هي عبارة عن عصابة، والعصابة دي زعيمها سياسة أفورقي. إقلمي عصابة بلد، إقلمي ليه تنظيم سياسي إنبل، لأنه دائما في الدولة يا إما الدولة تكون تنظيم يا إما تكون نظام. كويس؟ تنظيم قد من قبل اللي هو مثلا التنظيم نقول تنظيم الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة، هذا التنظيم ما موجود. كويس؟ التنظيم ده هو أصلا كان الجبهة الشعبية الحريرية. الجبهة الشعبية الحريرية بعد ما دخلت أسمرة كويس احتاجت إلى أنه انتقلت من مرحلة لمرحلة، وبالتالي سنة 94 عملوا مؤتمر تنظيمي اللي هو المؤتمر التنظيمي الثالث والمؤتمر التأسيسي للجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة، باعتبار أن الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة تحولت من تنظيم سياسي من تنظيم عسكري اللي هو الجبهة الشعبية تحولت إلى حزب سياسي، وبالتالي يتبنى الحكومة الإريترية. فهمت الكلام؟ طيب من سنة 94 هذا التنظيم شكل في مؤتمره التأسيسي في نقفة شكل قيادة تنفيذية وقيادة تشريعية. كويس؟ وشكل هيئات ومؤسسات. هذه القيادة التنفيذية لم تكن موجودة الآن. ما هو موجود من القيادة التنفيذية من اللي هم 19 عضو لهذا ممكن ما يجوا 5 واحد يعني ذات عشان يعملوا اجتماع ما عندهم النصاب على حسب النظام الأساسي اللي هو دستور الجبهة الشعبية. نمرة 2 القيادة التشريعية كذلك مشوي. أولا مجموعة 15 مشت السجن. كويس؟ اللي هي معظم القيادات التاريخية للجبهة الشعبية مشت السجن، وبالتالي هم أعداء تنفيذيين وأعداء تشريعيين في الحزب نفسه. 2 في واحدين تم تغييبهم يعني استشهدوا يعني. كويس؟ مثلا علي سيد وعند جرير ويتشو وآخرين وكده. فهمت الكلام؟ وبالتالي التنظيم ده تم تصفيته من 94
إلى يومنا هذا ما عقد سمينار واحد، سمينار تنظيمي، سمينار للقيادة، سمينار تنظيمي. وناس محمود شريفه لما حصل خلاف مع ناس سياس دعوا إلى اجتماع للجبهة الشعبية عشان تعيد تركيبة التنظيم. قبل ما يبدأ الاجتماع سنة 2001 غيبوا مجموعة ال 15. إذن التنظيم، صفة التنظيم زالت من هؤلاء الناس عمليا يعني، وده شغلهم كويس. عمليا تنظيم قلت يقول لهم يتقدر، لأنه الصفة التنظيمية انتهت كويس. اثنين، احنا لما قاعدين لو قلنا تنظيم الجبهة الشعبية ده عصابة، يعني احنا اللهم بجنود نقول لهم بالليك المناضلين الوطنيين الشرفاء، ونحن نعرفهم يعني ويعرفونا تمام، ونحن أبنائهم حسنا بالمناسبة، اتربينا تعلمنا السياسة تحتهم كويس، وهم اللي علمونا النضال وهم الصمد، يعني ناس صامدين في الميدان 30 سنة، لا أسرة لا أب لا أم لا تعليم لا أي حاجة، أفنى عمرهم في هذا الكلام ولهم التحية والتقدير، ونحن لسنا ضدهم. إنما السياس نفسه لهؤلاء الناس هو من ظلمهم، يعني اختطف منهم التنظيم، والتنظيم ده عمله خاصته هو، وبالتالي عمل مجموعة مقربة له زي ما قلت لك من 1 إلى 9 أشخاص، وأي واحد منهم قال رأيه شالوه دخلوه تحت الأرض، لا محاكمة ولا تهمة ذاته، لو سألت تهمته أنت ذاتك يودوك في 60 داهية كويس. وأنه ممكن المناضلين الجبهة الشعبية سواء كانوا من القيادات التاريخية أو كوادرها المتقدمة يوم يهلوا السجون، وفي جزء منهم قتل كويس. يعني أنت مثلا عبد الله داود لما قتل، يعني أي مقاتل في أسمرة كان يعلم عبد الله داود ما قتل نفسه، فهمت الكلام؟ مثلا أنا كأديك مثال يعني. فبالتالي السياس هو من خدع هؤلاء المناضلين، وهؤلاء المناضلين يعرفوا من هو السياس، وبالمناسبة يعني هم عارفين، لكن برضو بما أنهم كانوا صابرين في الكفاح المسلح، الآن برضو هم صابرين في عملية الدولة. عشان كده دي الحاكم إريتريا ليست الجبهة الشعبية. الجبهة الشعبية كتنظيم تحريري انتهى سنة 93، وجاء منا الحزب اللي هو الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة الجبهة. والتنظيم هو عبارة عن شنو؟ نظام أساسي وبرنامج سياسي. برنامج الجبهة الشعبية التحريري انتهى سنة 91، وبدأ 94 برنامج الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة. هذا البرنامج لم يفعل على الإطلاق، والصفة التنظيمية انتهينا. نجي في النظام عشان ما نقول نظام سياسي. النظام هو إيه؟ النظام هو سيستم كامل شامل كويس. عشان أقول عليه نظام، أولا نجد مؤسسات دولة. الدولة عندها 3 مؤسسات رئيسية اللي تجعل منها نظام. النظام الجهاز التشريعي والجهاز التشريعي والجهاز التنفيذي الجهاز القضائي. الآن لا جهاز تشريعي ولا جهاز قضائي، فهمت الكلام؟ موجود جهاز تنفيذي، والجهاز التنفيذي ده برضه سرقته المجموعة العصابة بتاعت السياسة اللي هم من 1 إلى 9 أشخاص. النظام إذا المؤسسات فرضت قلنا موجودة. إريتريا ما فيها دستور، إريتريا ما فيها قانون جنائي، إريتريا ما فيها قانون تجاري، إريتريا ما فيها قانون مدني، إريتريا ما فيها قانون لأحوال شخصية، فهمتني؟ إريتريا مسكونة بشعب مسلم وشعب مسيحي كويس، والشعب الإريتري بنسبة 100% شعب متدين. فبالتالي لابد من قوانين أحوال شخصية للمسلمين وقوانين أحوال شخصية للمسيحيين عشان ينظم حياتهم العامة. فبالتالي عشان نقول عليه نظام هو يفتقد إلى مواصفات نظام الأفتقد. نعم. مواصفات نظام الأبوري. بالتالي السياس لو حلم يقوم الصباح يعملها اللي هو يسموه أعراف، يعني هو قاعد يحكم بأمر الحاكم العسكري. إريتريا الآن محكومة بقوة الحديد والنار. السياسة حتى الجيش الإريتري بتديره بالمناسبة الاستخبارات العسكرية. وأصلا السياسة أفورقي لو أي مناضل في الجبهة الشعبية موجود وفتش في الموضوع وبحث كويس
سياس أفورقي اعتلى عرش الجبهة الشعبية وسرق الجبهة الشعبية عن طريق جهاز الاستخبارات العسكرية، لأنه هو اللي بنى هذا الجهاز وهو اللي عمل في تركيبته، والناس كلها خاد عليه. وأي واحد من هذا الجهاز عنده علة، واللي ما عنده علة السياسة خلاه يرتكب جريمة، وبالتالي يا إما يتحمل هذه الجريمة ويموت بها، يا إما يتمسك بالسياسة ويموت موت جماعي. عشان كده لعدم وجود صفة تنظيمية وعدم وجود صفة نظامية، صفة نظام، وعدم وجود قوانين إلا مجموعة إلا أصابت أنتم ترفضون. أصابتهم بالله. عشان كده أصابتهم بالله. جميل أستاذ آدم. اسكي آدم اللي كله نتبقى اسكا اللي أنا حتقول عنا، ومن اللي كله من تقييم كعامة دي اللي ودعنا شعبنا، ودعنا جيش لقبا، ودعنا دي بلجوء لهلو شعبنا. يا هذكر رسالة واضحة حالف دي بالله شعبنا دي بداخل إريتريا، يعني رسالة كده واضحة لا تنفعهم ولا تحركهم، رسالة ميتة يعني. أنا المرة اللي فاتت كنت كاتب رسالة مفتوحة إلى أعداء قوات الدفاع الإريترية. هنالك في داخل الجيش الإريتري في قيادات وطنية لا شك موجودين، وزي ما كملت هاجينا إلا قيادات إلا يعني أفنوا عمرهم في حرب التحرير يعني كويس، وهم أبطال حرب التحرير، وبالتالي هم يعرفوا هذا الكلام، لكن لا حول لهم ولا قوة لأسباب أن النظام أفورقي طبعا لما بنى مجموعات دولية أهم حاجة الناس عشان تعرفها، أفورقي جماعة جندهم على أساس ديني. فهمت الكلام؟ يعني استخدم الدين أساس أن يجيب ليه؟ لأنه طبعا عامة الناس في واحد عنده هوس ديني، والثاني عنده هوس قبلي، والثالث يكون عنده هوس مناطقي. فهمت الكلام؟ ولذلك سياس كل هذه العوامل الدونية كويس استخدمها بحيث أنه يجيب الناس حوله. في ناس جابهم باسم الدين، وفي ناس جابهم باسم القومية، وفي ناس جابهم باسم القومية. لما أقول لك يعني مثلا قول تقريبا كمثال يعني كويس، ويتكلم أنه الجبهة كانت تنظيم إسلامي، والإسلام داري يبلعوكم، والإسلام داري يسووكم، والإسلام داري يعني جاي من هذه الأحقاد يعني. نمرة 3 اللي هي بشكل عام كبسة كويس، يقول أنا من كبسة وأنا من إيش، ودائما اللي بيعمل الأشياء دي هو إنسان غريب على المجتمع، فالإنسان الغريب دائما مودة مسلكة الحاجات اللي المجتمع درسوه. كما مثلا طليان دول ما قاعد ساكت، طليان مسوع في شهر فبراير 1885 أتوا، لكن الإريتريا كمستعمرات لنا يوم سنة 1890، يعني 5 سنة تفوت على الطليان. 5 سنة أساتذتنا جامعنا نقوم مجتمعنا إريتريا درسوه قبيلة قبيلة وبعشيرة عشيرة. فهمت الكلام؟ عشان يشتغلوا حاجة اسمها فرق تسد في سياس، عشان شخص ما عنده علاقة بالمجتمع الإريتري قال له مجتمع فرتقيه وبدين وبقبيلة وبجهة، وعمل سياسة فرق تسد، وبالتالي زي الصياد الماهر كان يصطاد العناصر اللي هي احنا نسميها أصحاب النفوس الضعيفة. فهمت الكلام؟ طيب المناضلين الشرفاء موجودين داخل الجيش الشعبي اللي هو قوات الدفاع الإريترية. هؤلاء المناضلين كويس الضاغط عليهم والوحدة اللي بيشغلها السياسة هي واحد القيادة، باعتبار أنه الجيش يقود قائد معين. مثال لذلك بريطانيا استعمرت الهند كويس، وبالهند دخلوا العراق، وبالعراقيين دخلوا مصر، وبالمصريين دخلوا السودان، وبالسودانيين دخلوا إريتريا. فهمت الكلام؟ فبالتالي والجيش ده كله من هذه الأجناس المختلفة
لكن من يقود الجيش هو الضابط الواحد. فبالتالي الجيش زي الجسم تقود المفاصل، فإسياس ودع في كل مفصل في الجيش خدت فيها شخص موالي له تماما ومديه السلطة المطلقة، ممكن يقتل، ممكن يسجن، يشتغل تجارة. وعندك الجرنالات كلهم أصبحوا الآن أموالهم تستثمر في بورندي وكمبالا وجنوب السودان، دي أموال بتاعت جرنالات أفورقيا، يعني الناس اللي وادعهم في مفاصل قوات الدفاع الأكسية. فأنا اللي أقول له أنه وأن بحلالي إلى أزمة منوني، وبالتالي أن الناس تقدر تنظم نفسها، تقدر من الناس اللي يثق فيهم، وإلا فرصة إلا أزيه مشاركتنا سياس دي حرب أهلية السودان لا ناقة لهم فيها ولا جمل، إلا فرصة كبيرة لأبنائنا في الجيش الإريتري، أبناء الشعب الإريتري الحقيقيين المناضلين اللي احنا قلنا دي عمرهم شباب الخدمة الوطنية. هؤلاء الشباب اللي أخذوا من سنة 94 إلى هذا اليوم لا رتبة ولا راتب موجودين مرميين في هذا الجيش، عليهم أن ينتفضوا. وبالتالي أنا كنت كاتب في الفترة في الفترة رسالة مفتوحة وهي موجودة في الفيسبوك، أنا ممكن أحولها لكم إذا تقدروا تترجموها. أنا عندي مشكلة، ما عندي الحروف بتاعة الجئز عشان أنا أترجمها من العربي للتجريني، أنا ما عندي الإمكانية الفنية، ولذلك ممكن دي تترجم وعشان كل الناس كل الإريتريين بكل اللغات عشان يقدروا يتمكنوا من قراءتها، وفيها خطة واضحة وإذا ما بقت خطة متكاملة ممكن تدي إلهام بحيث يبنى عليها على نفس النسق يعني. ولذلك ده بالنسبة للوضع بتاعت قوات الدفاع الإريترية. نحن الإريتريين الموجودين في الخارج، هو أصلا الثورة الإريترية لما طلعت الإريتريين الموجودين في المهجر لعبوا دور كبير جدا. واحد عملوا يعني التعريف بالثورة في الفترة الفاتت، الآن برضو التعريف بالقضية الوطنية. الآن عندنا أكثر من 30,000 سجين. إحنا الهتش اللي قاعد يبقى في وسائل التواصل ده غير منظم، يعني الناس في واحدين طالبين للشهرة وفي واحدين طالبين للمال، وفي أشياء بتبقى تمشي هنا وهناك ليس لها رقيب وما في جهة، يعني ما في جهة تحاسب لجهة معينة، وبالتالي هو بقى شبه عمل فردي. وبالتالي لو تلاحظ جماعات اللي كانوا مثلا يمشي لجنيف ويرفعوا القضايا دي، كل مجموعة تجي بملف وتخش في لأنه ما في توحيد للوفود أو توحيد لهذه اللجان كويس. فبالتالي كل واحد بيطرح القضية بطريقته، وهي قضية إنسانية في المقام الأول وليس قضية سياسية. لا يمكن أن يحدث فيها خلاف سياسي أبدا، لأنه دي قضية حقوقية، ومجلس حقوق الإنسان يعني مثلا بيستمع لي وبيستمع لفلان والإباء والجيم وكذا، عملية كده مملة كويس. فلذلك أنه الإريتريين الموجودين في المهجر بالذات الناس الدارسين القانون كويس، العارفين بالقانون، يعني في إريتريين كتار جدا يعني درسوا القانون وناس محامين وعندهم إمكانات، سواء كانت إمكانات أكاديمية أو إمكانات لغوية، يعني يستطيعوا أن يعرضوا هذه الملفات بشكل موحد من خلال لجنة موحدة تحمل هذه الملفات وتذهب بها إلى مجلس حقوق الإنسان، وبالتالي تقدر تشرح معاناة هذا الشعب الإريتري بشكل موحد. ونحن كإريتريين تنظيمات ومواطنين كويس مستعدين أن نقف خلف هذه الجماعات من أجل إحقاق هذا الحق. اثنين، الشعب الإريتري الموجود في الخارج اليوم مبعثر، يعني عروض أنا أمير وأنت أمير، ودي مشكلة كبيرة جدا. فالجاليات تم توزيع على أساس ديني أو على أساس عشائري أو على أساس مناطق، يعني روابط جهوية، روابط قبلية، روابط دينية.
فهمتني؟ دي تظل مسألة غير عامة، دي حاجات خاصة. يعني أنا قبيلتي تخصني أنا، فهمتني؟ رابطتي الدينية تخصني أنا، كويس؟ رابطتي الجهوية تخصني أنا. فبالتالي إحنا قاعدين نتكلم عن حالة وطن يعني، كويس؟ فيبقى كل هذه الروابط تشكل جاليات. تشكل جاليات. الجاليات ما بالضرورة، ما في علاقة بين الجالية والسفارة، كويس؟ نعم. ما في علاقة بالمطلق. يعني الدولة الوحيدة في العالم السفير يجي يتأمر في الجالية، مستحيل. ما في الكلام ده، لا حصل في الجالية العراقية ولا في الجالية النيجيرية ولا في الجالية السنغالية، ما في كلام زي ده، كويس؟ وبالتالي أنا أطرد السفير زي الكلب، لأنه السفير ده لا يمثل هذا الشعب. السفير يمثل نظام ديكتاتوري قاتل موجود هناك. وأفتح السفارة أولا. أنا في السويد موجود مثلا بعمل الجالية الإريترية للإريتريين في السويد بعيد عن سفارة النظام، فهمت الكلام؟ نعم. وبالتالي لأنه النظام بيتعامل مع الخدمات اللي بيقدمها لأي مواطن بالانتماء. أنت إذا عضو في هقدف وتدفع ضريبة للدولة بيطلع عليك الضريبة وأنت موجود في الخارج يعني، فهمتني؟ ودي أكبر جريمة. مثلا أنت مواطن في بريطانيا أو مواطن في ألمانيا، كويس؟ بتحمل جنسية هذا البلد. الضريبة هي رمز من رموز السيادة، كويس؟ أنا لما أدفع ضريبة لدولة معينة معناها أنا أخضع لسلطات هذه الدولة، كويس؟ طيب أنت لما تدفع ضريبة لدولة ثانية وتحمل جنسية هذا البلد معناها أنت قاعد تعمل ازدواجية في اعترافك بالسلطة دي وبالسلطة دي يعني، كويس؟ ففي بعض الدول عندهم يعني بيشوف المسألة دي حرية فردية، وفي بعض الدول احنا بنشتغل فيها من خلال ناس محامين قانون للأمر جيبوه من دقسنا اللي موضوع اللي حس مثلا في النرويج ما يسمح، فهمتني؟ وبالتالي أن يشوفوها ده انتقاص من السيادة النرويجية، فهمت الكلام؟ وأظن برضو في هولندا كان في كلام زي ده. فده ما يبقى اللي أنا قاعد أقوله ده، لازم نعمل جاليات إريترية، فهمت الكلام؟ وهذه الجاليات الأغلبية الموجودة كل هذا الشعب جلاجي وهارب من بطش وجبروت هذا النظام وظلم هذا النظام، فهمتني؟ ولذلك لا يمكن أنا أجي هارب وبكرة أمشي للسفارة، فهمتني؟ أساساً نطلع ورقة أو كذا. الجالية هي بتطلع الورق، كويس؟ لأن الجالية شخصية اعتبارية معروفة من الدولة، وبالتالي تصدر هذه الأوراق بدلاً عن سفارة هذه العصابة. تمام. لأن سفارة العصابة إذا أنت ما تنتمي لتنظيمها ما بيدوك، وبالتالي هي تخدم عضوية الحزب الميت، الحزب الما موجود تخدمه. وبالتالي الإريتريين الآن مشردين وعملوا فيهم فتن ومشاكل. فبالتالي أنا أوجه كل الشعب الإريتري الموجود في المهجر عليهم بالالتفاف وينظموا نفسهم في جاليات، وهذه الجاليات ما عندها علاقة بالسفارة الجالية تخص الشعب. السفارة تمثل الدولة إذا في دولة، لكن السفارة هنا تمثل هذه العصابة، وبالتالي أنها عندها قوانين، فهي لا تعترف بأي إريتري ما عضو. في ناس عضو أنت في جبهة التحرير من حقك، ده أنت عضو في الجبهة الوطنية للتغيير من حقك، أنت عضو مثلا في جبهة الإنقاذ من حقك، أنت عضو في المجلس الوطني للتغيير الديمقراطي من حقك. لكن لما يعرفوا أن أنت عضو في الاتجاهات دي بيحرموك حقوقك يعني. جميل. ولذلك أن الناس لو توجهت إلى جاليات ده يكون مهم جدا. ومع الجاليات لازم يكون في اتحادات، اتحاد طلاب، اتحاد شباب، اتحاد مرأة، اتحاد عمال، فهمتني؟ وبالتالي احنا نفعل في نفس الوقت هذه الاتحادات برضو عشان ما تأخذ طابع تنظيمي وكذا. احنا ممكن نشكل هذا الكلام في شكل منظمات حقوقية ومنظمات إنسانية
وجمعيات خيرية. فبالتالي الناس بتستغني تماما من زي ما يقولوا اللي هو استحمار هذه السفارات. يعني شفت كيف؟ نكون عزلنا هذا النظام اجتماعيا وسياسيا واقتصاديا، لأن الأموال اللي قاعدة تجيبها قاعد تطول عمر النظام هناك، وبالتالي يقتل بها أمهاتنا وأبهاتنا، يعني حونا وأبونا وأماتنا قاتلوا أبهلوا وأبلهم سجنوا أبهلوا. وبالتالي يعني إحنا معناها لنظام اللي عصابة الله إحنا مولة وإحنا نخدمها وإحنا عمرنا أطول، وبالتالي المشكلة دي من الليل المشكلة دي بومي هالليل. يعني أشكرك أستاذ آدم، بارك الله فيك. وفعلا وقدها حمينا أن يكون برنامج شيء إن شاء الله كمان آخر لغاية يكون بالثلاثة سالسايو ونايدنغوبا كفار دي بالله خلوصا من لنا. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام، بارك الله فيك، شكرا جزيلا، تحياتي. كيرن سأيوب. حيسام التنسيت كيرن سأيوب. لاقي اليوم الدوليا ملعنا برنامج نادي باللي تمم هلا. متابعتكم ومشاركتكم دي بنسئة جمعة حاريت إن شاء الله بعد برنامج إقرنا متركم تو أسكو دحنا اسمنو.